بسم الله. بنحط الطنجرة على النار، نضيف كوب مي، ملعقة كبيرة سكر، رشة ملح، نص كوب من الزبدة، ونستنى لتذوب الزبدة. نضيف عليها شوية فانيليا، أول ما تذوب الزبدة بنطفي النار، وهلا بندخل عليها كوب طحين، بنخلطهم كتير منيح مع بعض. بننزل العجينة بطاسة العجانة، بنعجن. ونحن عم نعجن بننزل 3 بيضات تدريجيا، وبعدين بنزلها بكيس الحلواني. بنجيب صحن الفرن وفيه ورق الزبدة، الغطا عندي انكسر فلا تدقوا على الشكل. نرش عليهم بودرة السكر، نحطهم بالفرن على درجة حرارة 180 من نص ساعة ل 45 دقيقة. هلا بنحضر الحشوة، بننزل 4 صفار بيض ونص كوب سكر وبنخلطهم كتير منيح. هذا هو اللون والقوام المطلوب. نزل عليهم تلت كوب نشا الذرة ونخلط كمان. عندي هون نص لتر حليب سخن، بنزل منه شوي على الخليط وبخلط. هلا بنزل الخليط على الحليب ونحطه على نار هادية، وهذا هو القوام المطلوب. نزل عليه عصرة ليمون، ملعقة وسط زبدة، وبنكتر من الفانيليا ونخليها تبرد تماما. وهلا عم حضر صوص الشوكولا، عبارة عن نص كوب حليب، ملعقة زبدة، ونص قالب شوكولا. نخلطهم مع بعض، ننزلها كمان بالصحن. كل شي عملته صار بارد، وهلا صار وقت انه نحشيهم. بثقبها بهالشكل وبنغمسها بالشوكولا، بنحطهم بالثلاجة ليبردوا شوي، وهيك بيكونوا جاهزين.